بسم الله الرحمن الرحيم. دائما ما تصحيح امتحانات الوطنية الثانية بكالوريا مسلك العلوم الفيزيائية. وصلنا الآن امتحان وطني سنة 2015 الدورة العادية، وبالضبط مع التمرين الأول من تمارين الفيزياء اللي المطالب كتقول: الموجات تمكن الألياف البصرية من نقل المعلومات الرقمية بسرعة فائقة، ويصبح وبصبيب كبير مقارنة مع باقي الوسائط الأخرى. لتحديد معامل الانكسار للوسط الشفاف الذي يكون قلب ليف بصري طوله L، تم إنجاز تركيب تجريبي تبيانته ممثلة في الشكل واحد، حيث يمكن اللاقطان R1 و R2 من تحويل الموجة الضوئية الأحادية اللون المنبعثة من جهاز اللازر إلى توتر كهربائي نعاينه على شاشة رسم تذبذب كما هو مبين في الشكل. إذا عندنا ليف بصري هو هذا، هنا درنا مستقبل الأول R1 مستقبل الثاني R2. فهاد الليف البصري بعثنا عليه سلطنا عليه واحد الشعاع ضوئي بجهاز اللازر. إذا هنا الإشارة اللي كتسند الالتقاء ديال طرف المستقبل كنعاينوها على شاشة كشف التذبذب، وإذا حصلنا على المنحنى اللي عندنا في الوثيقة ديال الشكل جوج. إذا هنا عندي الإشارة الأولى دايرة هكا، والإشارة الثانية دايرة هكا. إذا عطاوني الحساسية الأفقية عندي 1.2 ميكرو سكوند بار ديفيزيون. سرعة الضوء في الفراغ عندي سي هي 13.8 متر سكوند موان زان، وثابتة بلانك هي 6.63 10 ناقص 34 جول فوا سكوند. أولا التأخر الزمني طو المسجل بين R1 و R2 هو إذا طو التأخر الزمني بين R1 و R2 هو، إذا شنو قلنا غناخدو التسجيل. نشوفو فاش بدات تسجيل الإشارة الأولى هنايا. إذا الإشارة الثانية تسجلات، إذا الميكرو R2 التقط الإشارة في هاد اللحظة هادي، غنشوف شحال من تدريجة بيناتهم، شحال من ديفيزيون يعني شحال من كارو، ونضربو في الحساسية الأفقية. إذا درنا هاد العملية هادي كنلقاو طو كتساوي لنا إذا 5 ديال التدريجات. إذا عندي طو غتساوي لنا 5 في الحساسية الأفقية اللي هي 0.2، إذا غتجيني هي 1 ميكرو سكوند. هذا هو الخيار الصحيح، غتحتاج هذا الخيار، هذا هو الخيار الثاني عندك. ثانيا، علما أن سرعة انتشار الموجة الضوئية في قلب الليف البصري تساوي 1.87 متر بار سكوند، إذا معامل انكسار N للوسط الشفاف الذي يكون قلب الليف البصري هو، إذا مثلا معامل الانكسار N كيساوي لنا سي على في. إذا سي هي 3.10 متر بار سكوند، وفي هي عطاوها لنا هي 1.87 10 أس 8. إذا كتلقاو بأن N كيساوي لنا 1.6. إذا الخيار الصحيح هو الخيار الثالث. ثالثا، إذا كان طول موجة ضوء اللازر في الفراغ هو 530 نانومتر، فإن قيمة طاقة فوتون واحد من هذا الإشعاع تساوي بوحدة الجول. إذا الطاقة ديال الفوتون كتساوي لنا اش في ني، إذا كتساوي لنا اش في سي على لوندا. إذا غتساوي لنا اش ها هي كندير تما 6.63 10 ناقص 34 في سي هي 13.8 على لوندا اللي عطاوها لنا قالك هي 530 نانومتر، 530 10 ناقص 9. إذا هكا نلقاوها بالوحدة العالمية اللي هي الجول، وغتلقاو القيمة هي 3.75 10 ناقص 9. إذا الخيار الصحيح 3.75 10 ناقص 19 ماشي 9. قمت التصحيح العددي، هنا غتكون 3.75 10 ناقص 19. الامتحان ديال 2015. 15 الدورة العادية. هي 3.75 10 ناقص 19، تحقق لكم القيمة 10 ناقص 19 جول. إذا الخيار الصحيح هو
الخيار الثاني 3.75 10 ناقص 19. هذه التحولات الآن النووية. قالك يستعمل الأسيتات 211 إشعاعي نشاط ألفا كالطب النووي لتشخيص وتتبع تطور بعض الأورام السرطانية. ينتج عن تفتت نواة الأسيتات النظير بي إي إكس إكغيك لعنصر البيزميت. يمثل الشكل جانبه منحنى تغيرات LN ديال N بدلالة الزمن T مع N عدد نواة الأسيتات 211 متبقية عند لحظة T. 4. نواة البيزميت الناتجة عن تفتت هذه هي نحدو A و Z. عندنا النواة الأصلية هي الأسيتات، إذا AT 211.85 كتحول لعند البيزميت إكس إكغيك زائد الهيليوم 24 لأن قانون إشعاعية النشاط ألفا. حسب قانون الانحفاض عندنا 211 كتساوي إكس زائد 4 و 85 كتساوي إكغيك زائد 2. من هنا كنلقاو بأن إكغيك هي 83 و إكس هي 207. إذا النواة البيزميت اللي غتولد هي بي إي 207 83. غنبحثو عليها في الخيارات اللي عندها تما غنلقاوها هي الخيار الثالث. الخامسة يساوي عمر النصف تي أندومي للأسيتات 211. خاصنا نحددو تي أندومي. عندنا المنحنى حنا اللي عندنا المنحنى ديال ال ان ديال ان. إذا نعلم أن مطلوب لنا الدالة ال ان ديال ان دو تي كيساوي لنا ان زيرو اكسبونسيال موان لوندا تي. إذا الآن ندخل ال ان هنا. إذا ال ان ديال ان دو تي كيساوي لنا ال ان ديال هاد الجداء. إذا هو ال ان زيرو زائد ال ان ديال اكسبونسيال موان لوندا تي. إذا ال ان ديال اكسبونسيال موان لوندا تي هو ناقص لوندا تي هاكا. لأن عملية تقريبا بسيطة. حقا قدرنا نوصلو عند التعبير التعادمي. نخرجو التعبير التعادمي. إذا ال ان ديال ان دو تي كيساوي لنا ال ان ديال ان زيرو ناقص لوندا هي ال ان جوج على تي اندومي فوا تي. نحاول نخرج التعبير ديال تي اندومي. إذا نجهز التعبير هذا نجيبو لهنا وغادي نديها لهيه. إذا غتجي ال ان جوج على تي اندومي فوا تي كيساوي لنا ال ان ديال ان دو تي ناقص ال ان ديال ان زيرو. هادي نخليها في بلاصتها وغادي ندوزها ندوز ناقص ال ان ديال ان دو تي. إذا الآن هاد تي اندومي نطلعها الفوق وهادو نجيبهم لتحت. إذا ال ان جوج فوا تي على ال ان ديال ان زيرو ناقص ال ان ديال ان دو تي كيساوي لنا تي اندومي. إذا تي اندومي كيساوي لنا ال ان جوج على ال ان ديال ان زيرو ناقص ال ان ديال ان دو تي فوا تي. إذا عند تي كيساوي لنا نمشيو للمنحنى غنشوفو عند تي مثلا كيساوي 3 ساعات ال ان ديال ان كيساوي لنا ال ان ديال ان كيساوي لنا 37.65 37.65. إذا تي اندومي غيساوي لنا ال ان جوج على ال ان ان زيرو. إذا ال ان ديال ان زيرو هو 37.94. عندكم في المنحنى هي القيمة عند تي كيساوي صفر ناقص ال ان ديال ان دو تي هو 37.65. غنضربوه هنا في التي. إذا التي نضربوها في التي هي 3 وغنلقاو بأن تي اندومي كتساوي لنا 7.17. هاد 3 نزيد نحولها لعند بما أنها مطلوبة عندي هنا باش بالساعات. إذا غتجينا هي
7.17 ساعة. إذا الخيار الصحيح هو الخيار الثالث، تي ان دومي كيساوي 7.17 ساعة.